الجزائرية مسكينه، شجاعة على جال السميك. السلام عليكم. في واحد الفيديو من بلاد الحظيرة بالجزائر، شاهدوا معي طابور، شو الصف قداش. هذه من مدينة باتنة. شوف الصف طابور، شوف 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 الإذلال. هذا راه تيخرج وزير التجارة وتيقول لهم هذا شكل حضاري. شوف الإذلال ديال الجزائريين، شوف الطابور على جال السميد باش ياخذوا السميد. شوفوا معايا يا إخوان الإذلال من طرف عصابة العسكر وتبون لفتح خزائن الجزائر لإفريقيا. قال لك غنوزع 1 مليار دولار، غير يقولوا بوليزاريو نفتح الخزائن ديال الجزائر. بوليزاريو تيعيشوا، السميد موجود، الحليب موجود، والجزائريين شوف الصفوف، شوف واحد الطابور، شوفوا يا اخواني الطابور قداش. شوف لا السميد، هاد الطابور ديال السميد، هاد الطابور ديال الحليب، هاد الطابور ديال الزيت. من بعد توقف الحراك الشعبي بالجزائر، سلكوا معاهم هاد النهج ديال التجويع باش يلاهيوهم، ما يبقاوش يفكروا في السياسة، يفكروا غير في الكرش ديالهم. هاد الطابور ديال الحليب، هاد الطابور ديال الزيت، هاد الطابور ديال السميد. شاهدوا معايا الإذلال الممنهج. شوف الطابور شحال طويل، شوف شوف. هذه في الجزائر في مدينة باتنة اليوم.